يعني هسه انا شاب، ايش كبرني، ايش قدي، ما عندي ولا ربع. ليش؟ يعني ليش وقت ابقى اخذ من اهلي فلوس؟ لازم اعتمد على نفسي واشتغل. اي، لازم اعتمد على نفسي واشتغل حتى اطلع فلوس، واي شغله اشتغل. اي نعم، اي شغله اشتغل، المهم اطلع فلوس، وشوية شوية اجمع فلوس وافتح لي مشروع. ايه، بس شنو؟ شو اشتغل هسه؟ شو اشتغل؟ ابو جاسم، ابو جاسم، واقف واقف. هلا ابو جاسم، شلونك عيني؟ شو اخبارك؟ هلا عيني، هلا بيك. شنو ابو جاسم، شو مبين عليك تعبان؟ اي والله اخوي، تعرف انا بوحدي من المحل للمي، شو تسوي؟ الله يساعدك ابو جاسم، الله يساعدك. يعني لازم واحد وياك يساعدك بالشغل. وابو جاسم، يعني بما انه انت تعبان وما تقدر للشغل، واني شاب محترم واخلاق وانت تعرفني وقاعد من الشغل، شو تقول لو اشتغل عامل وياك بالمي وانت تبقى بالمحل وانا اشتغل بالمي، وعمي ايش تعطيني؟ نعم الله، شو تقول؟ ها، انت بيك حيل تشتغل لو تخلص هالسخت وما تبيع ولا دبه؟ لا، مع الاسف عليك ابو جاسم، انا ما ابيع ولا دبه، شرط اذا مو يومية تانكيين ثلاثة مو قبول. ها، شو تقول ابو جاسم؟ هذا هو العاد، تعال وصلني للمحل واخذ الستوته وانت اشتغل بيها. هلا ابو جاسم، هلا. مي ارو. لك هلا، اليوم الشغل خير من الله، هسه اكيد ابو جاسم راضي علي وراح ينطيني زيادة باليوميه. اي نعم، ينطيني زيادة. بس لحظة، انا ليش ما اجمع فلوس واشتري لي ستوته واترس مي من المعمل وانا ابيع المي والفلوس الي؟ والله خوش فكرة. إيه، يلا العافية درجات، خلي اطب اتغدى وارجع اكمل شغل. مي ارو مي ارو يا عمو يا خالو. لك اليوم اريدك تطلع احلى بايسكل بين بايسكلات جماعتي، اليوم اغسلك غسله، اريدك تطلع توب. لك اليوم شو اطلعك؟ لك اليوم اطلعك كاديلاك مو باسكل، اليوم اقلبك قلب، اليوم اسويك سيارة مو باسكل. لا مو وقته ينقطع المي، اهو هسه لازم اغسل البايسكل. ماي ارو يستاهل بايسكل اغسله بماي ارو. لكل ماي ارو، هلا هلا هلا، لك يستاهل اغسله بماي ارو. ماي ارو ماي ارو يا عمو يا خالو. شنو هاي؟ من فاتح المي؟ لك شنو هاي؟ منو مخلص المي؟ لك هسه شو اسوي؟ شو اقول لابو جاسم؟ انه هاي اول يوم اشتغل وياه، اكيد راح يبطلني. ايه اكيد يبطلني، هاي اذا ما راد فلوس التانكي كامل. هسه شو اسوي؟ ابو جاسم هسه شو اقول له؟ احسن شيء ما اجاوبه. ايه ما اجاوبه، بس اجاوبه واقول له المي يتبدى، يقول تعال اعطيني فلوس التانكي كاملة اريده من عندك. ما اجاوبه، ايه ما اجاوبه. لك ليش هذا ما يجاوب؟ غير اعرف ليش. اوه لكن بدل ماي بالشارع، ايش بيه هذا مخبل؟ ايش بيه؟ غير اعرف ايش بيه. تعال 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 تعال، لك ها شو مسوي؟ التانكي فارغ والمي تارس الشارع. بس على كيفك ابو جاسم، على كيفك، ترى هو مي. لا نفط، ادري مي. اعطيني فلوس التانكي كاملة، يلا اعطيني اياها. ابو جاسم بس على كيفك، هاك هاي اشتغلت ب10، والله ما ادري طبقت الزتوته هنا وطبيت اتغدى وما ادري يا كلب يا حيوان فاتح المي وعايفه بالشارع، والله ما ادري يا ابو جاسم. جيب ال10، انا ما لي علاقة. الك منا للعصر تجيب الفلوس كاملات، تجيبهن ما تجيبهن اقلب الدنيا قلب على راسك. دلل ابو جاسم، دلل. تجيب السويج. دلل. يلا انا رايح. الله وياك. شو اسوي هسه؟ هسه شو اسوي؟ منين اجيب له فلوس التانكي كامل؟ لك بس لو اعرف يا كلب فاتح المي، اكيد واحد يكرهني، ايه واحد يكرهني، بس الكفه وين يروح؟ ها كرار، شكو؟ ها مروان، اقول لك ما شفت منو فاتح المي ارو ومخلصه بالشارع؟ المي. ولك احكي ايش بيك، ما شفت منو فاتح المي؟ لا مو اني، قصدي لا ما شفت. ايش بيه هذا؟ شنو هاي؟ سطل مال غسل. اليوم المي مقطوع، بايسكل مروان مغسول، ومروان طب خايف.